لماذا أسلم منتج الفيلم المسيء للرسول؟ أرلوند فان دورنر. ولد المخرج أرلوند فان دورنر في عام 1967 بمدينة لاهاي بهولندا. عاش حياته في عائلة مسيحية مع والدته بدون والده المتوفى، وتبدأ قصة أرلوند فان دورنر بعد انضمامه إلى حزب من أجل الحرية، وهو أحد أكثر الأحزاب المعادية للإسلام والمسلمين في هولندا. وبعد مدة أصبح أكثر الأعضاء النشطاء في حزبه، الأمر الذي جعله يعتقد أن الإسلام هو الشيطان الأكبر في هذا العالم. وقد أراد أن يقوم بإنذار الناس وتوعيتهم عن خطورة الإسلام على أوروبا، فقام بإنتاج فيلم وثائقي يحمل اسم الفتنة. الفيلم أحدث جدلا واسعا جدا وغير متوقع، وهو الأمر الذي صدم أرلوند فان درون. لهذا أراد أن يقوم بالتعرف على هذا الدين، فقام باقتناء القرآن مترجم من أجل التعرف على الأخطاء والنقاط السلبية في الإسلام، لكن صدم مرة أخرى من الكلام الذي وجده في القرآن، فبدأ بالقراءة أكثر وأكثر حتى وصل إلى آية في سورة النساء: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. وقام أيضا بطلب كتب تتحدث عن سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم. وبعد مدة من التعرف والتعمق في سيرة الرسول وآيات القرآن، أعلن عن اعتناقه للإسلام في حسابه في موقع تويتر، ويقول أن حياته انقلبت رأسا على عقب بعد اعتناقه للدين الإسلامي، والآن يعتبر عضوا في حزب الوحدة الذي يدافع عن الإسلام والمسلمين، وأصبح يدافع عن الدين الذي حاربه طوال حياته. ومن بعد شهرين من إسلامها قام بأداء فريضة العمرة والحج، كما قام أيضا بإنتاج فيلم ضخم جدا عن حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد المشاهدة، في نظرك ما هو السبب الرئيسي الذي جعل الناس يهاجمون الإسلام وهم أصلا لا يعرفون شيئا عنها؟